طبعا ما اعتقد اصلا يحتاج مقدمه، من البداية عرفت شنو السالفه. شلونكم؟ هذا فيديو جديد، هاي محيشي ميو ميو. شفتوا مسلسل ملاك؟ اعتقد اسمه ملاك، ما ادري. شوية صايرة عليها سوالف على حسام الرسام. حسام الرسام منو؟ محمد السالم. هم كلهم package واحد نازل. محمد السالم عنده شوية شخصية بارزة اكثر من البقية. صدق، قبل لا يبدا الفيديو، هواية ناس تقول لي انت هواية تضحك بالفيديوهات. هذا الفيديو بعد ما اضحك ابد. هيلو كيتي يا اخوان مرة لخ، وصراحة راح احتاجها بهذا الفيديو. يمكن مشاهد راح امثلها انا وياها، نشوف اقدر انافس محمد السالم. اذا محمد السالم صار ممثل، الصراحة كلها تقدر تصير، بس نشوف يا اخواني. تعرفون محاسن شو؟ شوية بعيدة عبالك مو؟ اوف، شلون اجت هنا؟ فيا اخوان، هاي محاسن. طبعا دا اهملها هواي مبين. اعتقد فكرت وقلت شنو، حتى بعد ما انسى اسقي محاسن، ويا كل 100 مشترك يجيني راح اسقيها مره. يابا يا اخوان، مثل ما سمعتوا، فهسه ايش قد عندي؟ 197 مشترك. فيا اخوان، 197 راح اسقيها مره، لو 200 كان سقيتها اليوم وباكر. فانتم يا اخوان، هي محاسن بعد مصيرها يمكم. تريدون اسقي محاسن وما تموت؟ اشتركوا يا اخوان. هسه هاي جبت هذا سائل مزيل الشحوم. اعتقد يعني انه زين الها، بما انه هي مليانة تراب، فقلت اسقيها وبنفس الوقت تتنظف. فيا اخوان، هاي محاسن، هاي حاسقيها بس اليوم، باكر ما اسقيها. خاف هاي عبالكم، باكر ما اسقيها. اشتركوا بالقناة حتى محاسن تعيش. طبعا والله العظيم لو تدري بي منظمة حقوق الحيوان غير لا تشمرون. لحظه، ايش عليها؟ نكمل يا اخوان موضوع فيديونا. هسه احنا باليوم الثاني. حسيت انه محمد السالم يحتاج يعني اكثر من يوم. يعني البارحة كنت ما متجهز عاطفيا وهيك للشغلات اللي راح نشوفها هسه. فراح نشوف محمد السالم، راح نقيم تمثيله ويا هيلو كيتي ونشوف ايش قد يستاهل تمثيله من 10، ايش قد اتقن الموضوع يعني، وايش قد منطينا، ايش قد يعني ينطينا محتوى يعني. يقول لي اهلي يشوفني، يقول لي بس تضحك فيديوهاتك، بس تضحك. خلاص، اليوم علاوي الضايج، تكملون الفيديو انتم الممنونين. شوف، كل ما اقول لك تجدون بالرد عليه. قاعدين بمطعم هنا أنا محمد السالم. لحظه، خليني اشوف ايش قال. ليش تجدون بالرد عليه؟ الظاهر تريدون التاجر. محمد السالم هنا قال اشوف، يعني انتم ما تعرفون، يعني اخوان لهجه عراقية هاي بحته. اشوف كل ما، خل اعيد شلون ايش قال. ليش تجدون بالرد عليه؟ الظاهر تريدون التاجر. محمد حبيبي، عيب هالحكي. هذا واحد كاتب افتهم باور اكثر منكم. هنا الممثلة عبالها بده يغلط عليها، تقول شنو هاي، عيب على الحكي. نجي نقيم اخوان، احنا ما نقيم لهجتي، احنا نقيم كل شيء. يعني لحظه، حاطين لهم مي بقزاز. اخوان، من تشوفون المي بطل قزاز فلتوا، نصيحه. لهجه محمد السالم هنا 9، مفهومه مفهومه، يعني مفهومه. ايش قد نقدر ناخذه من محتوى من 10؟ الصراحة 10 على 10. ويلا يا اخوان، نروح على الفيديو الثاني. يعني انت بجيت اليوم فرحانة؟ قيم يا اخوان، قيم بشيتي. لهجة محمد بشيتي، احس يعني يراد له شوية tone. هو مغني يعرف. هاي على يا note؟ لحظة، يا مقام مسويها انت؟ هي هذه من يا مقام؟ وين ازور الرسام عنك؟ فهنا لهجة محمد، لا، 5 من 10. يلا، 5 من 10. طفى الكهرباء، تعال جيب الحاسبة، شي يشغلها النوب. اخوان، حاسبة ما تشتغل، حاسبة ما تشتغل. هذا سالم، لو تجيب لي حاسبة استلمك كل يومية. خلي حاسبة تشتغل. شو قول؟ قول يلا عادي، نكمل بالموبايل. okay اخوان. ملاك، عينك بيها سحر مو طبيعي. عيونك بيها زحر مو طبيعي. وقت الانتقالات تجي عليه طبعا من وراء منصة صوته، يعني عبالك نايم. فما ادري يا اخوان، شنو شكو منصة صوتك؟ علي صوتك خلينا نسمعك. مخرج قاعد يمهم لو قاعد بالتواليت غير تحكي. ايش تسوينا؟ هو يستقبلوا ضيعتكم؟ محمد، يصير عف من امي. تقول ما ادري، والله العظيم احلف عليكم هسه ما حد ايش يقول. تقييم المحتوى 10 من 10. ان شاء الله كل سنة نشوفك يعني باعمال اكثر، وهاي والله العظيم تفيدنا. محمد سالم الحاسبة ترى ما انساها. محمد سالم الحاسبه، حاسبه اذا ما تشتغل ترى يوميا فيديو خوش. وخلاص يا اخوان، هذا كان الفيديو، ان شاء الله عجبكم. شو تقولين هيلو كاتي؟ حبيبي.